انا سبتكم بس مع المقطع اللي بيضحك ده عشان احمسكم للطريقه. عايزه اقول لكم هي جميله جدا وانا بحبها قوي. بصوا مكوناتها: نص كيلو لحمه مفرومه، تمام، عليها بصلتين كبار وحته ليا صغير، طبعا احنا مش هناخد الليا دي، وبصلتين او ثلاثه، سوري، وفلفلتين او ثلاثه. الفلفل ده على حسب الرغبه. انا بحب احط حامي وبحب احط اللي هو الاخضر ده، بس انا الحامي ما كنتش عارضاه، يعني كنت ناسيه، افتكرته في الاخر. برضه على حسب الرغبة. بتجيبي البصلتين وتبشريهم، يفضل انهم يكونوا مبشورين احسن ما تكوني مقطعوهم، ولو عايزة تعمليهم في الكبة برضه مفيش مشكلة، بس انا بحبها تبقى مبشورة. تمام، بشرتهم كده بسهولة. خلصنا البشر. جبت شوية ملح، شوية فلفل اسود، تمام، والمفروض احط له بابريكا، مش فاكرة انا حطيت ولا لا اساسا. وبشرت حتة ليا. هي البابريكا بتديله تيست حلو، وانا اكيد حطيت له بس ما جاتش في الكاميرا، يعني لان اساسي البابريكا عندي. هنا كده ابتديت اقطع الفلفل الرومي. طبعا بعتذر عن البهدله اللي حوالين التقطيع، بس عشان خاطر انتوا عارفين وقت الاكل المطبخ بيبقى كله متبهدل شويه. قطعتها بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي، مش صغيره قوي ومش كبيره قوي، علشان خاطر انا بحب يعني اخلي الحاجه، الحاجه اللي انا حطاها يبقى طعمها باين في الحاجه، مش هبقى حاطه حاجه يعني كده وخلاص. تمام، معلش في شويه تصليحات عندنا في البيت، سوري يعني، بعتذر. تمام. عايزه اقول لكم هم قرنين الفلفل دول يعني لما بتقطعيهم صغير بيعملوا كتير جدا. كمان انا يعني كنت عامله نص لحمه، لو انتي حابه تعملي كيلو لحمه حطي عليه 4 قرون، او نص كيلو لحمه بيعمل 8 ترغفه. تمام، عشان في ناس بتحب ان انا اقول الارقام. كيلو اللحمه ممكن يعمل معاكي من 18 رغيف ل20. انا عايزه اقول لكم ان كنت سائله راجل بيعمل لحمه حواوشي وكده، بيقول لي ان احنا كيلو اللحمه بيعمل عندنا حوالي من 35 ل40 رغيف. تخيلين. بس طبعا هما بيضيفوا له دهون كتير وفول صويا وحاجات. بصوا البابريكا حطيتها هنا. طبعا انا ايدي نضيفة وغسلاها كويس. ابتديت طبعا ان انا ادخل كل المكونات وامزجها ببعض. بصوا زي ما انتم شايفين كده. لازم تديها كم عجنة جامدة كده علشان خاطر كل حاجة تدخل في بعضها، عشان الناس اللي مش بتحب البصل ما يبقاش باين وكل ده. طبعا دقتها لقيتها عايزة لسه شوية ملح، ضفت لها ملح. خلي بالك اللحمة المفرومة دي، خلي بالك اكتر حاجة بتخدع، لانها بتحتفظ بالملح جواها. يعني انت يا دوبك اول لما تحسي ان يا دوبك في سنة ملوحة كده في الحاجة خفيفة جدا، توقفي، مش تقولي لا ده لسه عادم وتكملي، لا، لانها بعد ما بتستوي الملح ده بيخرج بره، فخلي بالك. بصوا هنا كده. طبعا ابتديت احشي رغيف زي ما انتم شايفين. بقطعه كده، الحته اللي انا قطعاها بالطول دي بتبقى حته شويه كده معجنه في العيش، فبروح قطعاه. تمام. بس الرغيف بيبقى مليان لحمه. واعرف ناس بتعمل برضو النص كيلو يعني 10 ترغفة. هي من الاكلات الموفره دايما، بتبقى اخر الشهر وبتنجز معاكي، وصنف حلو جدا لو انتي عامله عزومه وحابه تزودي صنف يكون محترم. بس حبيت اوريكم على الطبيعه. هظبط لكم الكادر اهو. تمام. معلش الديكوريشن بقى، معلش مش هقدر. بصوا بقى، انا مشهوره في العيله بالحواوشي بتاعي، يعني في عيلتي وعيله جوزي كمان. بصوا رغيف الحواوشي من بره سمكه اساسا عامل ازاي، ده انا بوري فين. تمام. بصوا اللحمه
عايزه اقول لكم انا ما عملتش اي حاجه غير التتبيله وريحتها قلبة الدنيا. بصوا شايفين اللحمه؟ ده نص كيلو زي ما انا قلت لكم في اول الفيديو. معلش التلفزيون عالي شويه. نص كيلو ده عمل لي 10 ترغفه. يعني جبتي 10 ترغفه حواوشي نضيف ومليان باقل من 50 جنيه او ب50 جنيه يعني. تمام اهو. بصوا حاجه في منتهى الجمال. طبعا اللي انا ايه قطعاه ده عشان بتبقى الحته لازقه. ده بالعيش البلدي اللي هو العادي بتاعنا بتاع الطابونة ده. بصوا شايفين بصوا اساسا سمك اللحمة اهي باينة من الجنب. بصوا حاجة في منتهى الجمال. تشيليه في الفريزر. بصوا كل ده لحمة اهي اتقطعوا كمان من اللحمة. بصوا حاجة في منتهى الجمال اهم. 10 ترغفة ما شاء الله يعني. حاجة كده تفتح النفس ونضيفة وحاجة نضيفة وجميلة ومضمونة. انا عايزة اقول لكم الحواشي ده انا مش بعمله ليا، ده انا بعمله لماما كمان عشان هي بتحب الحواشي بتاعي جدا. تمام هرجعه بقى في الشنطة اهو زي ما انتوا شايفين. عايزة اقول لكم ان انا بحطه في الفريزر بيقعد معايا الشهر. انا عملت لنفسي يعني دي اساسي. احنا عندنا الحواوشي ده حاجة مقدسة. لازم يعني ناكله مرة في الشهر. أكلة حلوة وموفرة ب50 جنيه. لو انت عندك مثلا 3 أطفال تاكلوا هتشبعوا وحاجة نضيفة ومغذية. بس اهو تشيلي في الفريزر بتطلعيه يفك وبتحطيه في صينية. وانا بسوي واحد هبقى اصوره لكم تاني، ولو عايزين نعمله لكم تاني من الالف للياء هعمله لكم في فيديو. بحط شويه زيت في الصينيه بسويه من فوق مش بسويه من تحت في البوتاجاز. بحط شويه زيت وبقطع فيها حته ليا صغننه من اللي انا كنت ببشر بيها قدامكم. وببتدي ان انا يعني احط الرغيف على الوش ده وعلى الوش ده واسيبه يتحمص من على الوش ده. بروح قلباه من على الوش ده بس عينك عليه عشان ما يتحرقش. حلو جدا وصحي ونضيف. وجربوه وقولولي ويا رب لو عجبكم واستفدتوا منه. ابعتولي تطبيقاتكم على الانستجرام زي بقية الناس اللي بعتتلي تطبيقات تانية. واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة. بصوا بنات طريقة التسوية طريقة سهلة جدا يعني فوق ما تتخيلوا. بنحط طاسة على النار كده ونشغل عليها. تمام وبنحط شوية زيت صغننين يعني حاجة قيمة معلقة كده اهو. ودي اخر حتة ليا عندي يعني من بدري من زمان من ساعة ما كنا دافين اساسا. وبحط فيها حتة ليا صغننة كده. طبعا انت بتزودي حتة الليا وبتكبريها بس انا عشان ايه يعني بحاول ان انا اخليه هيلسي اكتر. تمام بالنسبة لطريقة بره يعني. وبتدوبي حتة الليا كده. تمسحي كده كمان الجريل بتاعك او الطاسة. بس اهم حاجة تكون حاجة ما بتلزقش. تمام اهو. هي سخنت كده ابتدت تتسلي اهي. بصوا لونها غير ازاي اهو. بصوا ادي العيش انا سايباه يفك اهو. بصوا اللحمة فيه. شوفوا انت بقى اللحمة. ابتدي انزله بالطريقة دي كده اهو. وهروح قلباه بالشكل ده. تمام وهجيب سباتيولا. طبعا مننساش عشان الطاسة بتبقى تجال وكده. تمام اهو. وبنخلي النار متوسطة وبنقعد نقلب شمال ويمين زي ما انتم شايفين كده اهو. ياخد لون من تحت كده بس شوية واروح قلبها على الناحية التانية. هو بيستوي يعني في اقل وقت ممكن تتخيلوا. لما يستوي هجيلكوا عشان بس الصوت. بصوا هيبتدي ياخد لون ازاي على طول. وادي الحواوشي بطريقة سهلة جدا. وعايزة اقول لكم بصوا
مقرمش بطريقة فظيعة واحسن وانضف من بره مليون مرة، مش مليون ده ملايين. كفاية ان انت عارفة انت عاملاه بلحمة صافي منضفاه. وطبعا عاملة هنا مع الطحينة الجميلة برضو انا اللي عاملاها في البيت، لو عايزين طريقتها بقولولي. وده جوزي كان جايب لنا سندوتشات سوري دي تومية عشان بيبقى حلو اوي بالتومية. وبس، يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. هو سهل جدا وبسيط، بصوا شايفين مقرمش خالص خالص. عايزه اوريهولكوا بس من جوه، شايفين هو سخن قوي. وبس. قولولي لو الطريقه عجبتكم وجربوها، واستنى تطبيقاتكم على الانستجرام. واشوفكم في فيديو جديد، مع السلامه.